وعلى واش رايك في الماتش تاع اليوم خويا؟ السلام عليكم. الماتش كان صعيب شوية parce que بزاف les équipes رانا نلعبوا لهم، رانا شغل نلعبوا les matchs de coupe، كاع راهم يبريبارو، كاع يقارعونا. La preuve في تلمسان pourtant ما عندهمش équipe كبيرة بزاف، mais الحمد لله اليوم كنا bien préparés مع بلال، malgré رونالد راح ما تحكمنا في رواحنا، كنا groupe بزاف وين عاوننا بزاف la solidarité. ثاني بلال ثاني بالهضره بزاف، كان يهضر معنا بزاف، هذيك اللي عاونت ال groupe، والحمد لله اللي زعما دينا اليوم 3 points، تعاوننا بزاف في المشوار تاع. يعني نقدروا نقولوا باللي الخدمة تاع بلال بانت beaucoup plus psychologiquement يعني. هو و l'entraîneur بوخا هضره بزاف parce que عاونت ال groupe بزاف، même في ال groupe كاين بزاف les joueurs expérience اللي قاعدوا يهضروا معنا، حنا les jeunes منا دينا من عندهم، صدمتنا لهم. الحمد لله بريبارينا الماتش تاعنا bien، كان tactiquement ما كانش 100% mais كان bien خير من تلمسان. ان شاء الله من القدام نزيدو نتحسن. ان شاء الله ان شاء الله. وانا اليوم par rapport les autres matchs بالك هذا ال plus mauvais match تاعك، يعني par rapport يعني ال rendement تاعك في ماتش اللي فاتوك excellent. Oui, c'est normal parce que les matchs كاع اللي فاتوا كنت دائما نعاني من الاصابة، des fois la crampe، des fois genou، des fois شغل كي ريبرونيت العيا شوية طاح، راك فاهم. ما نجموش نقولوا ما لعبت bien bien وما لعبتش bien، الحمد لله 3 points. Toujours راكم premier مع CRB. Oui، رانا toujours premier، ان شاء الله نحافظوا عليها، نزيدو نخدموا مع بلال مع بوخا، نزيدو نخدموا bien، رانا شغل رانا prêts نكملوا على هكا. بديتو تخمموا في l'entraîneur جديد ولا لا؟ والله انا واحد من الناس مانيش نخمم، انا واحد من الناس مانيش نخمم، راني نجي نلقى شيوخا بلال ثاني يلعبوا الله يبارك، شيخ بوخا عندهم l'expérience، رانا نلعبوا مع joueurs بزاف expérience، لاعبين internationaux، لاعبين les matchs كبار بزاف، انا ندو من عندهم حنا les jeunes. راني نهضر شغل عليا انا لا جا l'entraîneur مرحبا به، لا ما جاش نكملوا ان شاء الله حنا هكا. Voilà، واش تقول على نقص الفعالية تاع اللعابه اليوم؟ شفنا بلي l'USMA créé beaucoup d'occasions بصح qui n'a pas pu concrétiser، صح vous auriez pu gagner quand même sur un score plus large اليوم. Oui، كنا bien concentration parce que ملي تكون concentré بزاف تكون شوية crispé. الحمد لله حنا تحكمنا في المباراة، كنا tactiquement شوية ça va، mais ال but الاول ساعدنا bien وغاردينا score حتى جاب لي الزواج. معاك تشوف بلي اليوم l'USMA يطراطي بزاف les actions parce que quand même حاجة مليحة كي تراطي، حاجة مليحة راك وصلت للجول، ماشي كيما ما تراطيش كاع. راني معاك، les actions راكم ديروا les actions بصح راكم تراطيو. انا نشوفو de match en match كيما تشوف اليوم في les championnats européens، normalement une équipe كيما وهران اليوم اللي ما n'a pas montré vraiment un visage، c'est des matchs تاع 5 6 7. Oui، ما تنساش بلي ثاني joueurs كاع جددنا parce que عندنا 2 mois 3 mois حنا في رحبه باش توالف داك اللعب وتولي كل دقيقة دير occasion هذيك شوية. قلت لك par rapport les autres matchs شفناكم موالفين فيما بعد. واه على باليش بالك النص كان على باليش. التويج تاعك يعني حسب. التويج تاعي في الشهر كان انا خدمت، راني نتريني نخدم، راني ندير اللي عليا، الحمد لله جا هكا شغل الفايدة. انا ما كنتش قارع ولا ما كنتش داير objectif في راسي باش جا وحده، الحمد لله هكا نزيد نخدم ان شاء الله باش l'équipe nationale ان شاء الله واحد يدي فرصة ان شاء الله فيها. Est-ce que كنت تنتظر ان شاء الله يعيط لك خالد مزيدش l'équipe nationale، كورونا رشحك باش تلتحق يعني في التصريحات السابقة، كنت تنتظر باش تكون في liste هذه الجديدة؟ ما 50% ننتظر 50% ما ننتظرش، mais انا نخدم toujours، نخدم وقت اللي وجدوني راني واجد، وقت اللي عيطوا راني واجد، ان شاء الله واحد يزيد يخدم برك. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. صحة.